الزهرة الأولى. يقول ابن القيم، اسمع يا رعاك الله ماذا يقول عن أسماء الله وصفاته سبحانه. يقول: فهو العلي بذاته سبحانه، إذ يستحيل خلاف ذا ببيان، وهو الذي حقا على العرش استوى، قد قام بالتدبير للأكوان، حي مريد قادر متكلم ذو رحمة وإرادة وحنان، هو أول هو آخر هو ظاهر هو باطن، هي أربع بوزان، ما قبله شيء كذا ما بعده شيء، تعالى الله ذو السلطان، ما فوقه شيء كذا ما دونه شيء، وذا تفسير ذي البرهان، فانظر إلى تفسيره بتدبر وتبصر وتعقل لمعاني، وانظر إلى ما فيه من أنواع معرفة لخالقنا العظيم الشان، وهو العلي فكل أنواع العلو له فثابتة بلا نكران، وهو العظيم بكل معنى يوجب التعظيم لا يحصيه من إنسان، وهو الجليل فكل أوصاف الجلال له محققة بلا بطلان، وهو الجميل على الحقيقة كيف لا، وجمال سائر هذه الأكوان، من بعض آثار الجميل فربها أولى وأجدر عند ذي العرفان، فجماله بالذات والأوصاف والأفعال والأسماء والبرهان، لا شيء يشبه ذاته وصفاته سبحانه عن إفك ذي البهتان، وهو المجيد صفاته أوصاف تعظيم، فشأن الوصف أعظم شان، وهو السميع يرى ويسمع كل ما في الكون من سر ومن إعلان، وهو البصير يرى دبيب النملة السوداء تحت الصخر والصوان، ويرى مجاري القوت في أعضائها، ويرى بياض عروقها بعيان، ويرى خيانات العيون بلحظها، ويرى كذاك تقلب الأجفان، وهو العليم أحاط علما بالذي في الكون من سر ومن إعلان، وبكل شيء علمه سبحانه، فهو المحيط وليس ذا نسيان، وكذاك يعلم ما يكون غدا وما قد كان والموجود في ذا الآن، وكذاك أمر لم يكن لو كان كيف يكون، لو كان كيف يكون ذاك الأمر ذا إمكان. اسمع إن كنت من الحامدين، اسمع لحمد الله تعالى شعرا حتى تكون من الحامدين على لسان ابن القيم رحمه الله، إذ يحمد ربه بأسماء وصفاته ويمجده بكلام جميل جدا، إذ يقول: وهو الحميد فكل حمد واقع أو كان مفروضا مدى الأزمان، ملأ الوجود جميعه ونظيره من غير ما عد ولا حسبان، هو أهله سبحانه وبحمده كل المحامد وصف ذي الإحسان، وهو المكلم عبده موسى بتكليم الخطاب وقبله الأبوان، كلماته جلت عن الإحصاء والتعداد بل عن حصر ذي الحسبان، لو أن أشجار البلاد جميعها الأقلام تكتبها بكل بنان، والبحر تلقى فيه 7 أبحر لكتابة الكلمات كل زمان، نفدت ولم تنفذ بها كلماته، ليس الكلام من الإله بفاني، وهو القدير وليس يعجزه إذا ما رام شيئا قط ذو سلطان، وهو القوي له القوى جمعا تعالى الله رب الناس والأكوان، وهو الغني بذاته فغناه ذاتي له كالجود والإحسان، وهو العزيز فلن يرام جنابه أنى يرام جناب ذي السلطان،
وهو العزيز القاهر الغلاب لم يغلبه شيء، هذه صفتان. وهو العزيز بقوة هي وصفه، فالعز حينئذ ثلاث معاني، وهي التي كملت له سبحانه من كل وجه عادم النقصان. ولله در ابن القيم حين يقول: يكفيك من وسع الخلائق رحمة وكفاية ذو الفضل والإحسان، يكفيك من لم تخل من إحسانه في طرفه كتقلب الأجفان، يكفيك رب لم تزل ألطافه تأتي إليك برحمة وحنان، يكفيك رب لم تزل في ستره ويراك حين تجيء بالعصيان، يكفيك رب لم تزل في حفظه ووقاية منه مدى الأزمان، يكفيك رب لم تزل في فضله متقلبا في السر والإعلان، يدعوه أهل الأرض مع أهل السماء فكل يوم ربنا في شان، وهو الكفيل بكل ما يدعونه لا يعتري جدواه من نقصان. هنيئا لمن أضحى وأنت حبيبه، ولو أن لوعات الغرام تذيبه، وطوبى لصب أنت ساكن سره، ولو بان عنه إلفه وقريبه، وما ضر صبا أن يبيت وما له نصيب من الدنيا وأنت نصيبه، ومن تك راض عنه في طي غيبه، فما ضره في الناس من يستغيبه، فيا علة في الصدر أنت شفاؤها، ويا مرضا في القلب أنت طبيبه، عبيدك في باب الرجا متضرع، إذا لم تجبه أنت من ذا يجيبه، بعيد عن الأوطان يبكي بذلة، وهل ذاق طعم الذل إلا غريبه، تصدق على من ضاع منه زمانه، ولم يدر حتى لاح منه مشيبه، محب خلا بالحب خلوة واحد، خلا بحبيب والظلام له ستر، يقول بذلت الحب يا منتهى المنى، ويا نور قلبي أنت لي سيدي ذخر، إلهي أقلني عثرتي وامح زلتي، فإني مقر خائف متضرع، إلهي لئن خيبتني وطردتني فما حيلتي يا رب أم كيف أصنع، إلهي حليف الحب بالليل ساهر، يناجي ويبكي والغفول يهجع، إلهي لئن تعفو فعفوك منقذي، وإني يا رب الورى لك أخضع. شراب الحب يعرف بالمذاق، وما كل السقاة له بساق، وليس بعاشق من لا تراه من الشهوات طهر والنفاق، إذا ما عشت لا أنسى إلهي به أسمو من الأخرى المراقي، أحب الله عن أدب وصدق ولا أرضى سوى التقوى خلاقي، ومن عرف المحبة عن يقين حرام أن يميل إلى فراقي، وكيف أحب غير الله يوما وليس سواه في الأكوان باقي. اسمع لابن القيم إذ يقول: وهو الحي فليس يفضح عبده عند التجاهر منه بالعصيان، لكنه يلقي عليه ستره
فهو الستير وصاحب الغفران، وهو الحكيم فلا يعاجل عبده بعقوبة ليتوب من عصيان، وهو العفو فعفوه وسع الورى لولاه غار الأرض بالسكان، وهو الصبور على أذى أعدائه شتموه بل نسبوه للبهتان، قالوا له ولد وليس يعيدنا شتما وتكذيبا من الإنسان، هذا وذاك بسمعه وبعلمه لو شاء عاجلهم بكل هوان، لكن يعافيهم ويرزقهم وهم يؤذونه بالشرك والكفران. أسير الخطايا عند بابك يقرع، يخاف ويرجو الفضل فالفضل أوسع، مقر بأثقال الذنوب ومكثر ويرجوك في غفرانها فهو يطمع، فإنك ذو الإحسان والجود والعطاء، لك المجد والإفضال والمن أجمع، فكم من قبيح قد سترت عن الورى، وكم نعم تترى علينا وتتبع، ومن ذا الذي يرجى سواك ويتقي، وأنت إله الخلق ما شئت تصنع، فيا من هو القدوس لا رب غيره، تباركت أنت الله للخلق مرجع، ويا من على العرش استوى فوق خلقه، تباركت تعطي من تشاء وتمنع، بأسمائك الحسنى وأوصافك العلا، توسل عبد بائس يتضرع، أعني على الموت المريرة كأسه، إذا الروح من بين الجوانح تنزع، وكن مؤنسي في ظلمة القبر عندما يركم من فوق التراب وأودع، وثبت جناني للسؤال وحجتي إذا قيل من رب ومن كنت تتبع، ومن هول يوم الحشر والكرب نجني، إذا الرسل والأملاك والناس خشعوا، ويا سيدي لا تخزني في صحيفتي، إذا الصحف بين العالمين توزعوا، وهب لي كتابي باليمين وثقلا لميزان عبد في رجائك يطمع، ويا رب خلصني من النار إنها لبئس مقر للغواة ومرجع، أجرني يا إلهي فليس لي سواك مفر أو ملاذ ومفزع. من روائع القصائد الزهرة الثانية. وداعا يا رمضان. تنصف الشهر ولهفاه وانهدما، واختص بالفوز بالجنات من خدما، وأصبح الغافل المسكين منكسرا مثلي، فوا ويحه يا عظم ما حرم، من فاته الزرع في وقت البذار فما تراه يحصد إلا الهم والندم، طوبى لمن كانت التقوى بضاعته في شهره وبحبل الله معتصما، قم الليل يا هذا لعلك ترشد، إلى كم تنام الليل والعمر ينفذ، أراك بطول الليل ويحك نائما وغيرك في محرابه يتهجد، أترقد يا مغرور والنار توقد، فلا حرها يطفى ولا الجمر يجمد، ألا إنها نار يقال لها لظى فتظلم أحيانا وحينا توقد، إذا ما الليل أظلم كابدوه فيسفر عنهم وهم ركوع، أطار الخوف نومهم فقاموا وأهل الأمن في الدنيا هجوع، لهم تحت الظلام وهم سجود أنين منه تنفرج الضلوع، يا أيها العبد قم لله مجتهدا وانهض كما نهضت من قبلك السعدا، فذي ليالي الرضا جاءت وأنت على فعل القبيح مصر ما جلوت صدى، قم فاغتنم ليلة تحيا النفوس بها ومثلها لم يكن في فضلها أبدا،
طوبى لمن مرة في العمر أدركها ونال منها الذي يبغيه مجتهدا. فليلة القدر خير قال خالقنا من 1000 شهر هنيئا من لها شهيدا. فيها القرآن بأمر الله أنزله بعلمه وبهذا النص قد ورد. وينزل الروح فيها والملائك من عند المهيمن لن تحصى لهم عددا. يا فوز عبد رآها إنه رجل قد عاش في الدهر عيشا دائما رغدا. وفاز بالأمن والغفران مغتبطا ونال ما يرتجى من ربه أبدا. فاطلب من الله إن وافيتها سحرا جنات عدن تكن من جملة السعداء. وابكي ونح وتضرع في الدجى أسفا وقل إلهي تفضل بالجميل غدا. دع البكاء على الأطلال والدار واذكر لمن بان من خل ومن جار. وذر الدموع نحيبا وابك من أسف على فراق ليال ذات أنوار. على ليال لشهر الصوم ما جعلت إلا لتمحيص آثام وأوزار. يا لائمي في البكاء زدني به كلفا واسمع غريب أحاديث وأخبار. ما كان أحسننا والشمل مجتمع منا المصلي ومنا القانت القاري. وفي التراويح للراحات جامعة فيها المصابيح تزهو مثل أزهار. شهر به ليلة القدر التي شرفت حقا على كل شهر ذات أسرار. تنزل الروح والأملاك قاطبة بإذن رب غفور خالق باري. شهر به يعتق الله العصاة وقد أشفوا على جرف من حصة النار. فابكوا على ما مضى في الشهر واغتنموا ما قد بقي فهو حق عنكم جاري. لئن كنت يا شهر الصيام منورا لكل فؤاد مظلم وجنان. تعبد فيك المسلمون فأقبلوا على ذكر تسبيح ودرس قرآن. فيا أسفا حزنا عليك وحرقة تزيد على الأعوام كل أوان. فيا أيها الشهر المبارك كن لنا شفيعا إلى ديان كل مدان. إذا نشر الأموات للحشر ربنا ونادى المنادي هاتفا بفلان. وقال لنا الجبار جل جلاله هلموا إلينا أيها الثقلان. هنالك تعطى كل نفس كتابها فويل لمن زلت به القدمان. ترحلت يا شهر الصيام بصومنا وقد كنت أنوارا بكل مكان. لئن فنيت أيامك الزهر بغتة فما الحزن من قلبي عليك بفاني. عليك سلام الله كن شاهدا لنا بخير رعاك الله من رمضان. أزف الوداع فما استطعت وداعا فأرقت ما بين السطور يراعا. وتهيجت روحي قبيل رحيله وشكت إلي الهم والأوجاع. وانساب دمع المقلتين تأسفا ناداه وجد في الحشا فأطاعا. سكن القلوب فأرعدت آهاته حزنا عليه تحطم الأضلاع. سكن القلوب فأرعدت آهاته حزنا عليه يحطم الأضلاع. رحل الكريم وصرمت أيامه ومضت لياليه العذاب سراعا. يا راحلا عنا رويدك فالهدى كالغيث يحيي أنفسا وبقاعا. رمضان يا شهر السماحة والتقى وصدى المآذن يملأ الأسماع. نور أطل على الوجود سناؤه وأنار في ليل الذنوب شعاعا. واليوم آذن بالرحيل زمانه يا لهف قلبي ما استطعت وداعا. فأرقت من عيني دموعي حسرة وأرقت ما بين السطور يراعا. يا عيد عدت على العباد ولم يزل يا عيد عدت على العباد ولم يزل للناس فيك مقاصد وأماني.
يا عيد إني لم تمر بي لحظة إلا شكوت قبيلتي وزماني، فمتى تفيق من الجهالة أمتي، ومتى تحس بوضعها المتداني، ومتى يسير إلى الكرامة ركبها من بعد طول مذلة وهوان، ومتى تفيق من الجهالة والعمى وتسير نحو مقاصد الرحمن. لبست بعيد العز ثوب مذلة لما تخلت عن هدى القرآن. مأساتها يا عيد جرح نازف، مأساتها يا عيد جرح نازف، فاق الحروف وفاق كل بيان. فبأي قلب نستهل سرورا أو يكاد يملأها صدى الأحزان. من أين يأتي العيد نحو ديارنا، من أين يأتي العيد نحو ديارنا، والمسجد الأقصى هناك يعاني. وبكل قطر من بلادي نكبة عصفت بهن طوارق الحدثان. يا عيد عفوا فالمرارة في فمي هزت رقيق مشاعري وكياني. هي ثورة البركان بين جوانحي، من ذا يعارض ثورة البركان. ألا أيها الناس ليوم رحيله أراك عن الموت المفرق لاهيا، ولا ترعوي بالضاعنين إلى البلا وقد تركوا الدنيا جميعا كما هي، ولم يخرجوا إلا بقطن وخرقة، وما عمروا من منزل ظل خاويا، وهم في بطون الأرض صرعى جفاهم صديق وخال كان قبل موافيا. وأنت غدا أو بعده في جوارهم، وأنت غدا أو بعده في جوارهم، وحيدا فريدا في المقابر ثاويا. جفاك الذي كنت ترجو وداده ولم تر إنسانا لبعدك وافيا. جفاك الذي قد كنت ترجو وداده ولم تر إنسانا لبعدك وافيا. فكن مستعدا للحمام فإنه قريب، ودع عنك المنى والأماني. من روائع القصائد الزهرة الثالثة. فديت مباركا صلى وصام لوجه الله واجتنب الحرام. جفا عنه الرقاد قديم ذنب فأرسل دمع مقلته سجاما. وردد في الدجى أنات قلب على نهج الشريعة استقام. يناجي ربه والليل ساج ينير بصوته الباكي الظلاما. إذا هام الخلي بحب ليلى وصفق بالصبابة واستهام. تراه يهيم بالفردوس شوقا فيدفعه الجوى ألا ينام. وإن ولت مطاياه ستبقى مآثره إلى يوم القيامة. لمثل رحيله تبكي البواكي له منا التحية والسلام. أمامك يا نومان دار سعادة يدوم النما فيها ودار شقاء. خلقت لإحدى الغايتين فلا تنم وكن بين خوف منهما ورجاء. فيا من بات ينمو بالخطايا وعين الله ساهرة تراه. أما تخشى من الديان طردا بجرم دائما أبدا تراه. أتعصي الله وهو يراك جهرا وتنسى في غد حقا تراه. وتخلو بالمعاصي وهو دان إليك وليس تخشى من لقاه. وتنكر فعلها ولها شهود بمكتوب عليك وقد حواه. فيا حزن المسيء لشؤم ذنب وبعد الحزن يكفيه حماه. فيندب حسرة من بعد موت ويبكي حيث لا يجدي بكاه. يعض اليد من ندم وحزن ويندب حسرة ما قد عراه. فبادر بالصلاح وأنت حي لعلك أن تنال به رضاه. وكم ذي معاص نال منهن لذة فمات وخلاها وذاق الدواهي.
تصرف لذات المعاصي وتنقضي، وتبقى تباعات المعاصي كما هي. فوا سوءة والله راء وسامع لعبد بعين الله يغشى المعاصي. يا أيها الحي الذي هو ميت أفنيت عمرك في التعلل والمنى، أما المشيب فقد كساك رداؤه وابتز عن كتفيك أردية الصبا. ولقد مضى القرن الذين عهدتهم لسبيلهم ولتلحقن بمن مضى، ولقلما تبقى فكن متوقعا، ولقلما يصفو سرورك إن صفا. وهي السبيل فخذ لنفسك عدة، فكأن يومك عن قليل قد أتى. لدول الموت وبنول الخراب فكلكم يصير إلى تباب، لمن نبني ونحن إلى تراب نصير كما خلقنا من تراب. ألا يا موت لم أر منك بدا، أتيت وما تحيف وما تحابي، كأنك قد هجمت على مشيبي كما هجم المشيب على شبابي. سأسأل عن أمور كنت فيها فما عذري هناك وما جوابي، بأية حجة أحتج يوم الحساب إذا دعيت إلى الحساب. هما أمران يوضح عنهما لي كتابي حين أنظر في كتابي، فإما أن أخلد في نعيم وإما أن أخلد في عذاب. رحلت وكلنا والله راحل، رحلت وحبكم في القلب نازل، وداعا أيها الشيخ المسجى قبيل البيض في حلل الفضائل، وداعا والقلوب لها ضجيج من الأحزان عنك أبيت سائل. فمن لذوي البصائر كابن باز بلا بصر يبلغها المنازل، فكم علم زرعت به فأمسى له في قلب طالبه سنابل. هنا الحلقات بالرحمات تغشى فذا يصغي إليك وذاك سائل. سيذكرك الزمان وكيف ينسى سجلا سطرته يد الشمائل، عسى بعد مماتك أن تلاقي بجنة ربنا خير المنازل. من روائع القصائد الزهرة الرابعة. يا رب إن عظمت ذنوبي كثرة فلقد علمت بأن عفوك أعظم، إن كان لا يرجوك إلا محسن فبمن يلوذ ويستجير المجرم. ما لي إليك وسيلة إلا الرجاء وجميل عفوك ثم إني مسلم. إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني، وما لي حيلة إلا رجائي وعفوك إن عفوت وحسن ظني. يظن الناس بي خيرا وإني لشر الناس إن لم تعف عني. أيها اللاهي في ربوع الحياة قف عن اللهو قبل يوم الوفاة، أفلا تخشى أن تكون وحيدا صامتا في مساكن الأموات، أفلا تخشى أن تكون حبيسا لا سبيل لديك للإفلات. رحلة للوفاة تحتاج زادا لكن الزاد فعلك الصالحات. جنة الخلد يا لها من مكان فيها طابت حلاوة اللذات. وقفت ببابك يا خالقي أقل الذنوب على عاتقي، أجر الخطايا وأشقى بها لهيبا من الحزن في خافقي. يسوق العباد إليك الهدى وذنبي إلى بابكم سائقي، أتيت وما لي سوى بابكم طريحا أناجيك يا خالقي. ذنوبي أشكو وما غيرها أقض منامي من مقلتي، أعاتب نفسي أما هزها بكاء الأحبة في سكرتي، أما هزها الموت يأتي غدا وما في كتاب سوى غفلتي، أما هزها من فراش الثرى ظلام تزيد به وحشتي. ندمت فجئت لكم تائبا تسابق لي بالأسى حسرتي، أتيت وما لي سوى بابكم فإن تطردني فوا ضيعتي. إلهي أتيت بصدق الحنين
يناجيك بالتوب قلب حزين. إلهي أتيتك في أضلعي إلى ساحة العفو شوق دفين. إلهي أتيت لكم تائبا فألحق طريحك في التائبين. أعنه على نفسه والهوى فإن لم تعنه فمن ذا يعين. أتيت وما لي سوى بابكم فرحماك يا ربي بالمذنبين. أبوح إليك وأشكو إليك حنانيك يا رب إن إليك. أبوح إليك بما قد مضى وأطرح قلبي بين يديك. خطايا الخطايا ودرب الهوى وما كان تخفى دروبي عليك. تراني فتمهلني منة وتستر سود الخفايا لديك. أتيت وما لي سوى بابكم ولا ملتجى منك إلا إليك. إلهي من لي إذا هادني بجمع الخلائق يوم الوعيد. إذا أحرقت ناركم أهلها ونادت أيا ربي هل من مزيد. إذا كل نفس أتت معها إلى ربها سائق وشهيد. وجئتك بالذنب أسعى به مخف الموازين عبدا عنيد. إلهي بمن أرتجي وما غير عفوك عني أريد. عبيدك قد أوصدوا بابهم وما لي سواك إله العبيد. من روائع القصائد الزهرة الخامسة. كل محبوب سوى الله سرف وهموم وغموم وأسف. كل محبوب فمنه لي خلف ما خلا الرحمن ما منه خلف. ألا حبذا حب الذي الموت لقياه وحب الذي دار البقى من عطاياه. وحب الذي تلقاه في كل ساعة وفي الليل تلقاه وفي القفر تلقاه وفي البحر تلقاه إذا هاج وارتمى وفي القبر تلقاه وفي الحشر تلقاه. وحب الذي يمحو الذنوب جميعها بتوب وباستغفاره وبرحماه. وحب الذي يعصى فيستر من عصى ويرزقه بعد المعاصي ويرعاه. وإن تاب لم يغلق عن التوب بابه ولكن يلبيه سريعا ويرضاه. ألا حبذا حب الذي جمع الثناء وأفعاله حسنى جميعا وأسماه. لهجت بذكرك مهجتي ولساني وحللت من قلبي بكل مكان. فأنا بذكرك في البرية كلها علم وحبك آخذ بجناني. سلطان حبك في الهوى عين الهوى وبه تعزز في الهوى سلطاني. أنت الحبيب لأهل دينك كلهم يوم المعاد وموقف الخسران. فلأذكرنك ما بقيت معمرا حتى الممات ولا يمل لساني. شاغل قوم بدنياهم وقوم تخلوا لمولاهم فألزمهم باب مرضاته وعن سائر الخلق أغناهم. فما يعرفون سوى حبه وطاعته طول محياهم. يصفون بالليل أقدامهم وعين المهيمن ترعاهم. فطورا يناجونه سجدا ويبكون طورا خطاياهم. إذا فكروا في الذي أسلفوا أذاب القلوب وأبكاهم. وأضحوا صياما على جهدهم تبارك من هو قواهم. هم القوم أعطوا مليك الملوك صدق القلوب فولاهم. وأسكنهم في فراديسه وأعلى المنازل بواهم. فنالوا المراد وفازوا به فطوبى لهم ثم طوبى. أذنبت يا ربي وآذتني ذنوب ما لها من غافر إلاك. رباه ها أنا ذا خلصت من الهوى واستقبل القلب الخلي دعاك.
وتركت أنسي بالحياة ولهوها، ولقيت كل الأنس في نجواك. ونسيت حبي واعتزلت أحبتي، ونسيت نفسي خوف أن أنساك. إن كنت يا ربي أسير غشاوة رانت على قلبي فضل سناك، واليوم يا ربي مسحت غشاوتي وبدأت بالقلب البعيد أراك. يا غافر الذنب العظيم وقابلا للتوب اقبل تائبا ناجاك. أترده وترد صادق توبتي، حاشاك ترفض تائبا حاشاك. إليك إله الخلق أرفع رغبتي، وإن كنت يا ذا المن والجود مجرما. ولما قسى قلبي وضاقت مذاهبي جعلت الرجا مني لعفوك سلما. تعاظمني ذنبي فلما قرنته بعفوك ربي كان عفوك أعظما. وما زلت ذا عفو عن الذنب لم تزل تجود وتعفو منة وتكرما. تعاظمني ذنبي فأقبلت خاشعا، ولولا الرضا ما كنت يا رب منعما. حوالي فضل الله من كل جانب، ونور من الرحمن يفترش السماء. إليك إله الخلق أرفع رغبتي، وإن كنت يا ذا المن والجود مجرما. فيا ليت شعري هل أصير لجنة أهنى، وإما للسعير فأندما. فلله در العارف الندب إنه تسح لفرط الوجد أجفانه دما. يقيم إذا ما الليل جن ظلامه على نفسه من شدة الخوف مأتما. ويذكر أياما مضت من شبابه وما كان فيها بالجهالة أجرما. فصار قرين الهم طول نهاره، ويخدم مولاه إذا الليل أظلما. يقول حبيبي أنت سؤلي وبغيتي، كفى بك للراجين سؤلا ومغنما. ألست الذي غذيتني وكفلتني، وما زلت منانا علي ومنعما. عسى من له الإحسان يغفر زلتي، ويستر أوزاري وما قد تقدم. من روائع القصائد الزهرة السادسة. ما بال قلبك ليس ينقع، كأنك لا تظن الموت حقا. أي ابن الذين فنوا وبعدوا، أما والله ما بعدوا وتبقى. وما أحد بزادك منك أحصى، وما أحد بزادك منك أشقى. وما للنفس عندك مستقر، إذا ما استكملت أجلا ورزقا. يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن. اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان. يسر به أمري وأقض مآربي، وأجر به جسدي من النيران. احطط به أزري وأخلص نيتي، اشدد به أزري وأصلح شاني. اكشف به ضري وحقق توبتي، أربح به بيعي بلا خسران. طهر به قلبي وصف سريرتي، أجمل به ذكري وأعل مكاني. أسهر به ليلي وعظم جوارحي، أسبل بفيض دموعها أجفاني. أمزجه يا ربي بلحمي مع دمي، واغسل به قلبي من الأضغان. أنت الذي صورتني وخلقتني، وهديتني لشرائع الإيمان. أنت الذي علمتني ورحمتني، وجعلت صدري واعي القرآن. أنت الذي آويتني وحبوتني، وهديتني من حيرة الخذلان. وزرعت لي بين القلوب محبة، والعطف منك برحمة وحنان. وجعلت ذكري في البرية شائعا، حتى جعلت جميعهم إخواني. والله لو علموا قبيح سريرتي، لأبى السلام علي من يلقاني. ولأعرضوا عني وملوا صحبتي، ولبؤت بعد كرامة بهواني.
لكن سترت معايبي ومثالبي، وحلمت عن سقطي وعن طغياني. فوحق حكمتك التي آتيتني حتى شددت بنورها برهاني، لأسبحنك بكرة وعشية، ولتخدمنك في الدجى أركاني، ولأذكرنك قائما أو قاعدا، ولا أشكرنك سائر الأحيان. سألزم نفسي الصفح عن كل مذنب، وإن كثرت منه إلي الجرائم، فما الناس إلا واحد من ثلاثة، شريف ومشروف ومثل مقاوم. فأما الذي فوقي فأعرف قدره، وأتبع فيه الحق والحق لازم، وأما الذي دوني فإن قال صنت عن إجابته عرضي وإلا ملائم، وأما الذي مثلي فإن زل أو هفا تفضلت إن الحلم للفضل حاكم. لما عفوت ولم أحقد على أحد، أرحت نفسي من هم العداوات، إني أحيي عدوي عند رؤيته لأدفع الشر عني بالتحيات، وأظهر البشر للإنسان أبغضه كأنه قد حشا قلبي محباتي، ولست أسلم ممن لست أعرفه، فكيف أسلم من أهل المودات. الناس داء وداء الناس قربهم، وفي الجفا عنهم قطع الأخوات، فجامل الناس واجمل ما استطعت، وكن أصم أبكم أعمى ذا تقيات. يا إله الكون قد أسلمت لك، رب فاغفر زلتي ما أحكمك، راجيا منك إلهي رحمة تغسل الذنب وقد أمسيت لك، فاخلص النية لله الذي من تراب الأرض هذه صورك، متفرد بالملك والسلطان، وهو الإله الحق لا معبود إلا وجهه الأعلى العظيم الشان، وعبادة الرحمن غاية حبه، من ذل عابده هما قطبان، ومداره بالأمر أمر رسوله لا بالهوى والنفس والشيطان، فقيام دين الله بالإخلاص والإحسان إنهما له أصلان. والله لا يرضى بكثرة فعلنا لكن بأحسنه مع الإيمان، لم ينج من غضب الإله وناره إلا الذي قامت به الأصلان. حنين قلوب العارفين إلى الذكر، وتذكارهم عند المناجاة بالسر، وأجسامهم في الأرض سكرى بحبه، وأرواحهم في ليل حجب العلا تسري، عباد عليهم رحمة الله أنزلت، فظلوا عكوفا في الفيافي وفي القفر، وراعوا نجوم الليل لا يرقدونه بإثبال تثبيت اليقين مع الصبر، فهذا نعيم القوم إن كنت فاهما، وتعقل عن مولاك آداب من يدري، فلا عيش إلا مع أناس قلوبهم تحن إلى التقوى وترتاح للذكر. أراك بما ترضي به النفس والهوى، ويغضب منك الله صرت تدين، وقلبك لا يزداد إلا قساوة، فداركه بالذكرى عساه يلين. فإن كنت في شك من الموت فاعتبر، بمن قد مضى يزداد منك يقين، كأني بك استغرقت في غمراته، وجاءك من بعد الحراك سكون، وقد حشرجت في الصدر منك وأسبلت بأدمعها تجري عليك عيون، فقل لي إذا وسدت ويحك في البلا، وهيل عليك الترب كيف تكون. إذا طرب الفؤاد مع المعاصي فكن فطنا ولا تزدد ذنوبا،
وبصر ظلمة القلب المعمى بنور الله إن كنت اللبيب. فمن لك إن دفنت بقبر جمر يضيع به النحيب ولا مجيب. غدا يقف العصاة أمام نار تفيض عيونهم وترى مشيبا. فدع أيام تيهك عن هواك وكن مع المولى حبيبا. وكن ممن تعالى عن حرام وكن لله دوما مستجيبا. ففي كنف الهدى تسمو بدرب وتحيا فيه مسرورا طرا. أروع القصائد في رحاب الحج. وحي من الروح لا وحي من القلم، هز المشاعر من رأسي إلى قدمي. لما رأيت حجيج البيت يدفعهم شوق إلى الله من عرب ومن عجم. لبوا النداء فما قرت رواحله حتى أنا أخوق بين الصبح بالحرم. لبيك اللهم يا ربا نلوذ به سجع الحناجر تحدوها بلا سأم. لما رأوا البيت حقا قال قائلهم مزجت دمعا جرى من مقلتي بدمي. وصفقت من أريج الفرح أفئدة كما تراقص جذلان من النغم. سرى إلى الروح روحانية عبقة فزال عنهم سواد الهم والسقم. في ساحة البيت والأبصار شاخصة كأنما هي أطياف من الحلم. والطائفون كأمواج البحار وهم ما بين باك على ذنب ومبتسم. الله أكبر كم مدت هناك يد وكم عليها أريقت أدمع الندم. وكم توسل محروم فبلغه رب الحجيج أمان الروح والنعم. وكم تنفس مظلوم بحرقته وكم أقيل عظيم الذنب واللمم. إلهنا ما أعدلك مليك كل من ملك. لبيك قد لبيت لك لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك. ما خاب عبد سألك أنت له حيث سلك لولاك يا ربي هلك. لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك. والليل لما أنحلك والسابحات في الفلك. وكل من أهل لك سبح أو لبى فلك. يا مخطئا ما أغفلك عجل وبادر أجلك. بخير عملك لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك والحمد والنعمة لك. أما والذي حج المحبون بيته ولبوا له عند المهل وأحرموا. وقد كشفوا تلك الرؤوس تواضعا لعزة من تعنو الوجوه وتسلم. يهلون بالبيداء لبيك ربنا لك الملك والحمد الذي أنت تعلم. دعاهم فلبوه رضا ومحبة فلما دعوه كان أقرب منهم. تراهم على الأنضاء شعثا رؤوسهم وغبرا وهم فيها أسر وأنعم. وقد فارقوا الأوطان والأهل رغبة ولم يثنهم لذاتهم والتنعم. يسيرون في أقطارها وفجاجها رجالا وركبانا ولله أسلموا. ولما رأت أبصارهم بيته الذي قلوب الورى شوقا إليه تضرموا. كأنهم لم ينصبوا قط قبله لأن شقاهم قد ترحل عنهم. فلله كم من عبرة مهراقة وأخرى على آثارها لا تقدم. وقد شرقت عين المحب بدمعها لينظر من بين الدموع ويسجم. وراحوا إلى التعريف يرجون رحمة ومغفرة ممن يجود ويكرم. فلله ذاك الموقف الأعظم الذي كموقف يوم العرض بل ذاك أعظم. ويدنو به الجبار جل جلاله يباهي بهم أملاكه فهو أكرم. يقول عبادي قد أتوني محبة وإني بهم بر أجود وأكرم. فأشهدكم أني غفرت ذنوبهم وأعطيتهم ما أملوه وأنعموا. فبشراكم يا أهل ذا الموقف الذي به يغفر الله الذنوب ويرحم. فكم من عتيق فيه كمل عتقه وآخر يستسعي وربك أكرم. حتى متى تسقى النفوس بكأسها ريب المنون وأنت لاه ترتع. أفقد رضيت بأن تعلل بالمنى وإلى المنية كل يوم تدفع. أحلام نوم أو كظل زائل إن اللبيب بمثلها لا يخدع. يريد المرء أن يؤتى مناه ويأبى الله إلا ما أراد. يقول المرء فائدتي ومالي وتقوى الله أفضل ما استفاد.
المرء يخدعه مناه والدهر يسرع في بلاه. يا ذا الشبيبة لا تكن ممن تعبده هواه، واعلم بأن المرء مرتهن بما كسبت يداه، والناس في غفلاتهم والموت دائرة رحاه. حكم المنية في البرية جاري، ما هذه الدنيا بدار قرار، جبلت على كدر وأنت تريدها صفوا من الأقذار والأكدار. فاقضوا مآربكم عجالا إنما أعماركم سفر من الأسفار. ما حال من سكن الثرى ما حاله، أمسى وقد رثت هناك حباله. أمسى ولا روح الحياة تصيبه أبدا ولا لطف الحبيب أمسى وقد درست محاسن وجهه وتفرقت في قبره أوصاله. أفضوا جميعا إلى الديان وارتحلوا، لو أن فيها خلودا خلد الرسول. أين المناصب والأموال ما حملوا شيئا، وأين القصور الشم والفلل. تلك الوجوه التي عاشت منعمة باتت عليها هوام الأرض تقتتل. يا من إليه جميع الخلق يبتهل، وكل حي على رحماه يتكل. أنت المنادى به في كل حادثة، وأنت ملجأ من ضاقت به الحيل. أنت الغياث لمن سدت مذاهبه، أنت الدليل لمن ضلت به السبل. إنا قصدناك والآمال واقفة عليك، والكل ملهوف ومبتهل. فإن غفرت فعن طول وعن كرم، وإن سطوت فأنت الحاكم العدل. إليك وجهت يا مولاي آمالي، فاسمع دعائي وارحم ضعف أحوالي. أرجوك مولاي لا نفسي ولا ولدي ولا صديقي ولا أهلي ولا مالي، فلا تكلني إلى من ليس يكلؤني، وكن كفيلي فأنت الكافر الكالي. أنا الفقير إلى مولاي يرحمني، إذا تقضى بهول الموت إمهالي. أنا الفقير إلى مولاي يرحمني، في بطن لحد وحيش مظلم خالي. هناك لحمي لدود القبر فاكهة، والعظم مني رميم في الثرى بالي. أنا الفقير إلى مولاي يرحمني، يوم القيامة من عنف وأهوالي. أنا الفقير إلى مولاي يحشرني، في زمرة المصطفى المختار والآل. اللهم آمين. أروع القصائد في سيرة الحبيب مع الحبيب صلى الله عليه وسلم. ولد الهدى فالكائنات ضياء، وفم الزمان تبسم وثناء. الروح والملأ الملائك حوله، للدين والدنيا به بشراء. يا خير من جاء الوجود تحية، من مرسلين إلى الهدى بك جاءوا. بك بشر الله السماء فزينت، وتضوعت مسكا بك الغبراء. وبدا محياك الذي قسماته حق، وغرته هدى وضياء. يوم يتيه على الزمان صباحه، ومساؤه بمحمد وضاء. ولا أبوك عن الدنيا ولم تره، وأنت مرتهن لا زلت في الرحم. وماتت الأم لما أن أنست بها، ولم تكن حين ولت بالغ الحلم. ومات جدك من بعد البلوع به، فكنت من بعدهم في ذروة اليتم. فجاء عمك حصنا تستكن به، فاختاره الموت والأعداء في الأجم. ترمى وتؤذى بأصناف العذاب، فما رؤيت في ثوب جبار ومنتقم. حتى على كتفيك الطاهرين رموا سل الجزور بكف المشرك القزم. أما خديجة من أعطتك بهجتها، وألبستك رداء العطف والكرم. ولت إلى جنة الباري ورحمته، فأسلمتك لجرح غير ملتئم. ورغم تلك الرزايا والخطوب، وما رأيت في لوعة كبرى ومن ألم. ما كنت تحمل إلا قلب محتسب، في عزم متقد في وجه مبتسم. الشمس والبدر في كفيك لو نزلت، ما أطفأت فيك ضوء النور والنار.
أنت اليتيم ولكن فيك ملحمة يذوب في ساحها مليون جبار. شيدت فوق المعالي ألف مكرمة تيجانها من محمد سعد وعمار. فدولة الكفر حول الغار قد هزمت بمعول الفتح ثاني اثنين في الغار. فما لقومي بلا وعي قد انتكسوا أصغوا لصيحات عربيد وخمار. شادوا الدنارير هالات مزخرفة جماعها لا يساوي ربع دينار. محمد المبعوث للناس رحمة يشيد ما أوهى الضلال ويصلح. لئن سبحت صم الجبال مجيبة لداود أولانا الحديد المصفح. فإن الصخور الصم لانت بكفه وإن الحصى في كفه ليسبح. وإن كان إبراهيم أعطي خلة وموسى بتكليم على الطور يمنح. فهذا حبيب بل خليل مكلم وخصص بالرؤيا وبالحق أشرح. وفي جنة الفردوس أول داخل له بابها قبل الخلائق تفتح. يكفيك عن كل مدح مدح خالقه واقرأ بربك مبدأ سورة القلم. شهم تشيد به الدنيا برمتها على المنائر من عرب ومن عجم. أحيا بك الله أرواحا قد اندثرت في تربة الوهم بين الكأس والصنم. نفضت عنها غبار الذل فاتقدت وأبدعت وروت ما قلت للأمم. فمن أبو بكر قبل الوحي من عمر ومن علي ومن عثمان ذو الرحم. من خالد من صلاح الدين قبلك من مالك ومن النعمان في القمم. من البخاري ومن أهل الصحاح ومن سفيان والشافعي الشهم ذو الحكم. من ابن حنبل فينا وابن تيمية بل الملايين أهل الفضل والشمم. من نهرك العذب يا خير الورى اغترفوا أنت الإمام لأهل الفضل كلهم. فوضت أمرك للديان مصطبرا بصدق نفس وعزم غير منثلم. بنيت بالصبر مجدا لا يماثله مجد وغيرك عن نهج الرشاد عمي. يا أمة غفلت عن نهجه ومضت تهيم من غير لا هدي ولا علم. تعيش في ظلمات التيه دمرها ضعف الأخوة والإيمان والهمم. يوما مشرقة يوما مغربة تسعى لنيل دواء من ذوي سقم. لن تهتدي أمة في غير منهجه مهما ارتضت من بديع الرأي والنظم. أغر تشرق من عينيه ملحمة من الضياء لتجلو الظلم والظلم. بنور هديك كحلنا محاجرنا لما كتبنا حروفا صغتها بدمي. أهديتنا منبر الدنيا وغار حرى وليلة القدر والإسراء للقمم. قربت للعالم العلوي أنفسنا مسكتنا متن حبل غير منصرم. بك استفقنا على صبح يؤرقه بلال بالنغمة الحراء على الأطم. إن كان أحببت بعد الله مثلك في بدو وحضر ومن عرب ومن عجم فلا أشتفي ناظري من منظر حسن ولا تفوه بالقول السديد فمي. صلوا على خير الأنام كرامة وجلالة يا معشر الإسلام. فهو النبي المصطفى علم الهدى وأذل من يدعو لسبل قوام. نطق الكتاب بفضله وجلاله وبقوله ننجو من الآثام. صلوا على خير البرية كلها ما لاح بدر تحت جنح ظلام. فهو السبيل لدار كل كرامة
وهو الدليل لجنة وسلام. بطيبة رسم للرسول ومعهد منير وقد تعفو الرسوم وتهمد، ولا تمح الآيات من دار حرمة بها منبر الهادي الذي كان يصعد، وواضح آثار وباقي معالم، وربع له فيه مصلى ومسجد، بها حجرات كان ينزل وسطها من الله نور يستضاء ويوقد، معارف لم تطمس على العهد آيها، أتاها البلا فالآي منها تجدد، عرفت بها رسم الرسول وعهده، وقبرا بها واراه في الترب ملحد، ظللت بها أبكي الرسول فأسعدت عيون ومثلها من الجفن تسعد، تذكرنا آلاء الرسول وما أرى لها محصي النفس فنفسي تبلد، أطالت وقوفا تذرف العين جهدها على طلل القبر الذي فيه أحمد، فبوركت يا قبر الرسول وبوركت بلاد ثوى فيها الرشيد المسدد، لقد غيبوا حلما وعلما ورحمة عشية علوه الثرى لا يوسد، وراحوا بحزن ليس فيه نبيهم وقد وهنت منهم ظهور وأعضد، يبكون من تبكي السماوات يومه ومن قد بكته الأرض فالناس أكمد، وهل عدلت يوما رزية هالك رزية يوم مات فيه محمد. صلوا على خير الأنام كرامة وجلالة يا معشر الإسلام، فهو النبي المصطفى علم الهدى وأذل من يدعو لسبل قوام، نطق الكتاب بفضله وجلاله وبقوله ننجو من الآثام، صلوا على خير البرية كلها ما لاح بدر تحت جنح ظلام، فهو السبيل لدار كل كرامة وهو الدليل لجنة وسلام. بطيبة رسم للرسول ومعهد منير وقد تعفو الرسوم وتهمد، ولا تمح الآيات من دار حرمة بها منبر الهادي الذي كان يصعد، وواضح آثار وباقي معالم، وربع له فيه مصلى ومسجد، بها حجرات كان ينزل وسطها من الله نور يستضاء ويوقد، معارف لم تطمس على العهد آيها، أتاها البلا فالآي منها تجدد، عرفت بها رسم الرسول وعهده، وقبرا بها واراه في الترب ملحد، ظللت بها أبكي الرسول فأسعدت عيون ومثلها من الجفن تسعد، تذكرنا آلاء الرسول وما أرى لها محصي النفس فنفسي تبلد، أطالت وقوفا تذرف العين جهدها على طلل القبر الذي فيه أحمد، فبوركت يا قبر الرسول وبوركت بلاد ثوى فيها الرشيد المسدد، لقد غيبوا حلما وعلما ورحمة عشية علوه الثرى لا يوسد، وراحوا بحزن ليس فيه نبيهم وقد وهنت منهم ظهور وأعضد، يبكون من تبكي السماوات يومه ومن قد بكته الأرض فالناس أكمد، وهل عدلت يوما رزية هالك رزية يوم مات فيه محمد، تقطع فيه منزل الوحي عنهم وقد كان ذا نور يغور وينجد، يدل على الرحمن من يقتدي به وينقذ من هول الخزايا ويرشد، إمام لهم يهديهم الحق جاهدا معلم صدق إن يطيعوه يسعد، عفو عن الزلات يقبل عذرهم وإن يحسنوا فالله بالخير أجود، فبيناهم في نعمة الله بينهم دليل به نهج الطريقة يقصد، فبيناهم في ذلك النور إذ غدا إلى نورهم سهم من الموت مقصد، فأصبح محمودا إلى الله راجعا يبكيه حق المرسلات ويحمد، وأمست بلاد الحرم وحشا بقاعها
لغيبة ما كانت من الوحي تعهد. فبكي رسول الله يا عين عبرة، ولا أعرفنك الدهر عينك يجمد. وما لك لا تبكين ذا النعمة التي على الناس منها سابغ يتغمد. فجودي عليه بالدموع وأعولي لفقد الذي لا مثله الدهر يوجد. وما فقد الماضون مثل محمد، ولا مثله حتى القيامة يفقد. أقول ولا يلقى لما قلت عائب، من الناس إلا عازب العقل مبعد. وليس هوائي نازعا عن ثنائه، لعلي به في جنة الخلد أخلد. مع المصطفى أرجو بذاك جواره، وفي نيل ذاك اليوم أسعى وأجهد. أروع القصائد دعاء ورجاء. يقول من يدعو أجبه، أنا المجيب لكل من ناداني، وهو المجيب لدعوة المضطر إذ يدعوه في سر وفي إعلان. وهو الجواد فجوده عم الوجود جميعه بالفضل والإحسان. وهو المغيث لكل مخلوقاته، وكذا يجيب إغاثة اللهفان. وهو الغفور فلو أتي بقرابها من غير شرك بل من العصيان، لاقاه بالغفران ملء قرابها، سبحانه هو واسع الغفران. يا من يجيب دعاء المضطر في الظلم، يا كاشف الضر والبلوى مع السقم. قد نام وفدك حول البيت وانتبهوا، وأنت يا حي يا قيوم لم تنم. أدعوك ربي حزينا هائما قلقا، فارحم بكائي يا رب البيت والحرم. إن كان جودك لا يرجوه ذو سفه، فمن يجود على العاصين بالكرم. يا من عليه مدى الأيام معتمدي، إليك وجهت وجهي لا إلى أحد. أنت المجيب لمن يدعوك يا أملي، يا عدتي يا شفا دائي ويا سندي. ما لي سواك وما لي غير بابك يا مولاي، فامح بعفو ما جنته يدي. مخ العبادة أن يطول دعاء، فأدم دعاء وليرمك رجاء. والله إن يسأل يجب، وعطاؤه عمر الخلائق واعتلت نعماء. والله يقبل من أتاه مؤملا، وقد احتواه توكل ونقاء. إن تبتغي الرضوان فاسجد واقترب، وتلمس الأفضال في الساح الرحب. وأطل سجودك واغتنم نفحاته، فالله أقرب في السجود لمقترب. وتقصد الأسحار إذ سكناتها، تحيي المشاعر للمراقي تنجذب. والنفس تلقى أمنها وأمانها، وبذا المنى هيا بنا ولنستجب. يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع. يا من يرجى في الشدائد كلها، يا من إليه المشتكى والمفزع. يا من خزائن رزقه في قول كن أمن، فإن الخير عندك أجمع. ما لي سوى قرعي لبابك حيلة، فلئن رددت فأي باب أقرع. ومن الذي أدعو وأهتف باسمه، إن كان فضلك عن فقيرك يمنع. حاشا لجودك أن تقنط عاصيا، فالفضل أجزل والمواهب أوسع. يا خالق الخلق يا رب العباد، ومن قد قال في محكم التنزيل ادعوني. إني دعوتك مضطرا فخذ بيدي، يا جاعل الأمر بين الكاف والنون. نجيت أيوب من بلواه حين دعا،
بصبر أيوب يا ذا اللطف نجيني واطلق سراحي وامن بالخلاص كما نجيت من ظلمات البحر ذا النون. قف بالخضوع ونادي يا الله إن الكريم يجيب من ناداه واطلب بطاعته رضاه فلم يزل بالجود يرضي طالبين رضاه واسأله مغفرة وفضلا إنه مبسوطتان لسائلين يداه واقصده منقطعا إليه فكل من يرجوه منقطعا إليه كفاه. شملت لطائفه الخلائق كلها ما للخلائق كافل إلا هو رب رحيم مشفق متعطف لا ينتهي بالحصر ما أعطاه. كم نعمة أولى وكم من كربة أجلى وكم من مبتل عافاه وإذا بليت بغربة أو كربة فادع الإله ونادي يا الله. مقر بأثقال الذنوب ومكثر ويرجوك في غفرانها فهو يطمع فإنك ذو الإحسان والجود والعطاء لك المجد والإفضال والمن أجمع. فكم من قبيح قد سترت عن الورى وكم نعم تترى علينا وتتبع ومن ذا الذي يرجى سواك ويتقى وأنت إله الخلق ما شئت تصنع. فيا من هو القدوس لا رب غيره تباركت أنت الله للخلق مرجع ويا من على العرش استوى فوق خلقه تباركت تعطي من تشاء وتمنع. بأسمائك الحسنى وأوصافك العلا توسل عبد بائس يتضرع أعني على الموت المريرة كأسه إذا الروح من بين الجوارح تنزع وكن مؤنسي في ظلمة القبر عندما يركم من فوق التراب وأودع وثبت جناني للسؤال وحجتي إذا قيل من رب ومن كنت تتبع ومن هول يوم الحشر والكرب نجني إذا الرسل والأملاك والناس خشعوا ويا سيدي لا تخزني في صحيفتي إذا الصحف من بين العالمين توزع وهب لي كتابي باليمين وثقلا لميزان عبد في رجائك يطمع ويا رب خلصني من النار إنها لبئس مقر للغواة ومرجع أجرني يا إلهي فليس لي سواك مفر أو ملاذ ومفزع وهب لي شفاء منك ربي وسيدي فمن ذا الذي للضر غيرك يدفع فأنت الذي ترجى لكشف ملمة وتسمع مضطرا لبابك يقرع فقد أعيت الأسباب وانقطع الرجاء سوى منك يا من للخلائق مفزع. أروع القصائد توبة وندم شتان بين النور والظلمات نزلت بذلك محكم الآيات يا غافلا والموت يطلبه أما فكرت فيما تمضي الساعات أقبل على الرحمن واطلب عفوه فعسى المهيمن يغفر الزلات أقصاك ليل الجهل والران الذي أغشى فؤادك حالك الظلمات ماذا جنيت به سوى الألم الذي أسقاك طعم مرارة المأساة فالذنب أعظم ما يخاف ويتقى وعليه تسكب أصدق العبرات وأطار نوم الصالحين فليلهم قد طاب بين تبتل وصلاة سئمت عيونهم لذاذات الكرى وترفعت ورعا عن القنوات فأنار قيوم السماء وجوههم وأثابهم بإجابة الدعوات تشكي قلوب ذوي المعاصي وحشة وتعيش بين تولع وشتات البر يحييها ويقتلها الخنا هل يستوي الأحياء بالأموات فالبر نور والمعاصي ظلمة شتان بين النور والظلمات سل العيون التي فاضت مدامعها من خشية الله إشفاقا وتبجيلا
سل النفوس التي بالأمس يوقظها كتاب ربي فتحيي الليل ترتيلا. سل المحاريب كم ضجت بمبتهل وكم ترقرق فيها الدمع مسبولا. تاقت إلى الحور والفردوس أنفسهم فذللوا دربهم للخلد تذليلا. قد أدخلوا جنة الدنيا فوالها في ممن يقاسي لظى الحرمان مغلولا. والله أيمانا أصيح بها لا والذي نزل القرآن تنزيلا. من لم ينل جنة الدنيا فحاجبه عن جنة الخلد قلب بات سجيلا. مثل لقلبك أيها المغرور يوم القيامة والسماء تمور. قد كورت شمس النهار وأدنيت حرا على رأس العباد تفور. وإذا الجبال تقلعت بأصولها فرأيتها مثل السحاب تسير. وإذا النجوم تساقطت وتناثرت وتبدلت بعد الضياء كدور. وإذا الوحوش لدى القيامة أحضرت وتقول للأملاك أين نسير. فيقال سيروا تشهدون فضائحا وعجائبا قد أحضرت وأمور. وإذا الجنين بأمه متعلق خوف الحساب وقلبه مذعور. هذا بلا ذنب يخاف لهوله كيف المقيم على الذنوب دهور. بكيت على هول الصراط وذكره وهول زفير النار من أعظم الذكر. وكيف يطيق القبر من كان عاصيا لخالق كل الخلق في السر والجهر. ومن يك ذا خوف شديد لهوله فإن له أمنا من الهول في الحشر. فليس لمن يبكي لهول صراطه جزاء سوى دار النعيم مع الفقر. فيا له من هول فظيع يجوزه رجال أطاعوا الله في سالف العمر. لله قوم لدار الخلد أخلصهم وخصهم بجزير الملك مولانا. فلو تراهم غدا في دار ملكهم قد توجوا من حلي الكون تيجانا. وقد دعاهم إلى الفردوس سيدهم إلى الزيارة والتسليم ركبانا. قد جاوزوا دار السلام وقد أبدى لهم وجهه الرحمن سبحانه. خروا سجودا فناداهم بعزتي إني رضيت بكم قربا وجيرانا. إني خلقت لكم دار النعيم فلا ترون بؤسا ولا تخشون أحزانا. وهو الجزاء لكم مني على عمل أخلصتموه وكنتم في إخوانا. بذكرك يا مولى الورى نتنعم وقد خاب قوم عن سبيلك قد عموا. شهدنا يقينا أن علمك واسع فأنت ترى ما في القلوب وتعلم. إلهي تحملنا ذنوبا عظيمة أسأنا وقصرنا وجودك أعظم. سترنا معاصينا عن الخلق غفلة وأنت ترانا ثم تعفو وترحم. إلهي فجد واصفح وأصلح قلوبنا فأنت الذي تولي الجميل وتكرم. وأنت الذي قربت قوما فوافقوا ووفقتهم حتى أنابوا وسلموا. نظرت إليهم نظرة بتعطف فعاشوا بها والناس سكرى ونوموا. لك الحمد عاملنا بما أنت أهله وسامح وسلمنا فأنت المسلم. أروع القصائد أم الحبيبة. قضى الله ألا تعبدوا غيره حتما فيا ويح شخص غير خالقه أما. وأوصاكم بالوالدين فبالغوا ببرهما فالأجر في ذاك والرحمة. فكم باذلا من رأفة ولطافة وكم منحا وقت احتياجك من نعمة. وأمك كم باتت بثقلك تشتكي تواصل مما شقها البؤس والغم.
وفي الوضع كم قاست وعند ولادها مشقا يذيب الجلد واللحم والعظم وكم سهرت وجدا عليك جفونها وأكبادها لهفا بجمر الأسى تحمى وكم غسلت عنك الأذى بيمينها حنوا وإشفاقا وأكثرت الضم فضيعتها لما أسنت جهالة وضقت بها ذرعا وذوقتها سما وبت قرير العين ريان ناعما مكبا على اللذات لا تسمع اللوم وأمك في جوع شديد وغربة تلين لها مما بها الصخرة الصم أهذا جزاها بعد طول عنائها لأنت لذو جهل وأنت إذن أعمى أوجب الواجبات إكرام أمي إن أمي أحق بالإكرام حملتني ثقلا ومن بعد حملي أرضعتني إلى أوان فطامي ورعتني في ظلمة الليل حتى تركت نومها لأجل منامي لأمك حق لو علمت كثيرك يا هذا لديه يسير فكم ليلة باتت بثقلك تشتكي لها من جواها أنة وزفير وفي الوضع لو تدري عليها مشقة فمن غصص منها الفؤاد يطير وكم غسلت عنك الأذى بيمينها وما حجرها إلا لديك سرير وتفديك مما تشتكيه بنفسها ومن ثديها شرب لديك نمير وكم مرة جاعت وأعطتك قوتها حنانا وإشفاقا وأنت صغير فآها لذي عقل ويتبع الهوى وآها لأعمى القلب وهو بصير فدونك فارغب في عميم دعائها فأنت لما تدعو إليه فقير أما أنا فشعاع الشمس يعرفني والحب منطلقي والخير عنواني والتضحيات شعاري والعطاء يدي والنصح قولي والإخلاص ميداني لولاي ما خفقت في القلب عاطفة ولا تحبب إنسان لإنسان حبي كبير كبير لا تزعزعه عواصف البغض أو يبلى بنقصان فلا الحنان سوى ما فاض من كبدي ولا الرعاية إلا بين أحضاني قلبي طهور ولا حقد يدنسه كزنبق أبيض كالثلج ريان أقابل الشر في صفح ومغفرة وأصرف السوء في عطف وإحسان ولست أطمع يوما في مكافأة ولا جزاء ولا حمد وشكران بل بالمحبة أحيا والمحبة بي تحيا فنحن بهذا الجسم روحان أنا المعلمة الأولى وصانعة الأجيال فالجيل يوم الفصل ميزاني إذا صلحت بنيت المجد في وطني وإن فسدت تداعى كل بنياني وليس من أمة إلا وكنت لها رمز الرقي ومغزى كل عمران
أنا التي قيل عنها إنها ملك وتحت أقدامها جنات رضوان. أنا المحبة في أحلى مظاهرها، أنا الأمومة والأوطان ترعاني. كتبت إليك يا أمي نشيدا في المدى انسرب، أعبر فيه يا أمي عن الدمع الذي سكبا، عن القلب الذي اضطربا، عن الفكر الذي شرد، عن الشوق الذي اتقدا ولم أشعر به أحدا، عن الأحزان في الصدر، عن الأفراح في القبر. فمنذ رحلت يا أمي وحزني من حزني، يطاردني يحاصرني فتفضح عبرة العين. بصمت بعض أشواقي فأسجد في مدى الصبر، وتسري نغمة الشكر بأعماقي وأوراقي. على الشباك يا أمي وقفت بظل ذكراك، هنا كنا بأكناف الهنا نسمر، بظل الليل إذ أقمر. هنا الأوراق والقلم، هنا التلفاز والحرم، هنا المصحف، هنا الإيمان قد رفرف. ولا تدرين يا أمي ولا أدري متى ألقى محياك. دعوت الله يا أمي ليجمعنا بميعاد، هناك بصحبة الهادي، هناك سينجلي همي ويسعد قلبي الباكي. وحتى ذاك يا أمي يمينا لست أنساك. أنا أمك، أنا أصلك، أنا دمك، أنا الشريان، أنا اللي أستر عيوبك ونار الغبن تكويني. أنا أمك من أحشائي، صقيتك صافي الوجدان، حنان بقلبي يا ضمك قبل تضمك يديني. عطيتك كل ما عندي وهبتك قمة التحنان، غريبة ليه يا كبدي بطعناتك تجازيني. أنا اللي ما طرالي يوم تطويني مع النسيان، ولا ظنيت في بالي يجي لك يوم ترميني. خسارة يا هوى انفاسي تبكي طرفي السهران، وكيف يطاوع قلبك وفي ضعفي ما تواسيني. أنا اللي كل ما تخطي غفرت وغرك الشيطان، بعد ما شابت سنيني بكأس المر تسقيني. تذكر يا هوى بالي حساب الخالق الديان، نهاري حاسبك عني وهذا اللي يبكيني. تذكر جنة قدامي، تذكر جمرة العصيان، تذكر حضني الدافي وفي لحظة ما تلاقيني. أماه ماذا يكتب القلم، أماه ماذا يكتب القلم، وهل يعبر عن صدق الوفاء فم. أماه شعري كله لغة من المحبة يعلو ثم ينتظم. أيا حبيبة قلبي أنت يا أملي، شتات قلبي إذا ألقاك يلتئم. إذا رأيتك قلبي ينتشي طربا، وإن سمعتك يحلو عندي النغم. فأنت ساحة حب صار يجمعنا، أنت الهناء وأنت الجود والكرم، وأنت مبسمنا الغالي وبهجتنا، وأنت بلسمنا يخفى به السقم. يا منبع الرحمة ويا نبض الإحساس، ما ظن أبيات القوافي توفيك. حبك جرى في مهجتي مجرى الأنفاس،
وذرات جسمي كلها ميتة فيك، رسمك في وجداني وقدرك على الراس، وش عندنا في زحمة العمر نعطيك؟ لا والذي على مقامك على الناس، روحي ومالي يا من الروح يفديك، يحلى من السكر وأغلى من الماس، الله يتمم بالسعادة لياليك، أم الحبيبة كل ما هب نسناس، أشم أنا في نسمته عطر ياديك، يا ما سهرتي والمخاليق غطاس، في وسط بحر النوم تدعين واليك، يا رب احفظ مهجتي من أسى الباس، يا واحد ما خاب عبد يرجيك، أرضعتني العزة وأسقيتني الكاس، كاس الوفلي كيف ربعك وأهليك، كنتي ولا زلتي فخر لي ونبراس، يا من على الإيمان قامت مبانيك. أروع القصائد إليك أيتها الجوهر. أختاه يا أمة الإله تحشمي، لا ترفعي عنك النقاب فتندمي، صوني جمالك إن أردت كرامة كي لا يصول عليك أدنى ضيغم، لا تعرضي عن هدي ربك ساعة، عضي عليه مدى الحياة لتنعمي، ما كان ربك جائرا في شرعه فاستمسكي بعراه حتى تنعمي، ودعي هراة القائلين سفاهة إن التقدم في السفور الأعجم، إياك الخداع بقولهم سمراء يا ذات الجمال تقدمي، حلل التبرج إن أردت رخيصة، أما العفاف فدونه سفك الدم، لا تعرضي هذا الجمال على الورى إلا لزوج أو قريب محرم، أنا لا أريد بأن أراك جهولة، إن الجهالة مرة كالعنقم، فتعلمي وتثقفي وتنوري، والحق يا أختاه أن تتعلمي، لكنني أمسي وأصبح قائلا أختاه يا أمة الإله تحشمي، كفى لوما أبي أنت الملام، كفاك فلم يعد يجدي الملام، بأي مواجع الآلام أشكو أبي من أين يسعفن الكلام، أنا العذراء يا أبتاه أمسى على الأرجاس يبصرها الكرام، سهام العار تغرس في عفافي وما أدراك ما تلك السهام، أبي من ذا سيغضي الطرف عذرا وفي الأحشاء يختلج الحرام، جراح الجسم تلتئم اصطبارا وما للعرض إن جرح التئام، أبي هذا عفافي لا تلمني فمن كفيك دنسه الحرام، زرعت بدارنا أطباق فسق جناها يا أبي سم وسام، نرى قصص الغرام فيحتوينا مثار النفس ما هذا الغرام، نرى الإغراء راقصة وكأسا وعهرا يرتقي عنه الكلام، فلو للصخر يا أبتاه قلب لثار فكيف يا أبت الأنام، أبي حطمتني وأتيت تبكي على الأنقاض ما هذا الحطام، أبي هذا جناك دماء طهري فمن فينا يا أبي الملام، ماذا جرى لك يا بنت الأصيلات، ماذا جرى يا لحزني يا لآهاتي، لم لا تعودي كنبض الأمس أغنية جذلا تداعب أطياف المسرات، لم لا تعودي كهمس الظل وارثة تدثرين السماء أحلام نسمات، لم لا تعودي
حيث الدر متشحا أصدافه كنجوم في المجرات. يا ليتها من حنت للريح زيف هوى يهوي بها في سراديب الخيالات. يا ليتها ما ارتمت في التيه مبحرة إلى المجاهل حيث العاصف العاتي. فهل إلى عودة بنت الكرام إلى مرافئ الحق في أسمى المسرات؟ عودي إلى سنن الله قررها بحكمة لك يا أخت الحكيمات. عودي بإصرارك المعهود في ثقة إلى ضفاف الهدى في عز هامات. أنا ابنة الإسلام أحيا بالسنة الهادي البديع. أمضي حياتي في صلاتي في سجودي في ركوعي. أنا في ظلال الدين والقرآن أحيا في خشوعي. وسكينة الإيمان تسكن خافقي بين الضلوع. أنا من أذعت الحب بالنجوى فيا دنيا أذيعي. نجواي تسبيح الإله وبعض نجوايا دموعي. أنا وردة الإيمان أمت كل أزهار الربيع. أنا في حيائي والربيع طهارة الحسن الطبيعي. أنا من غرست الفجر في أعماق روحي بيدي. أنا في ضفاف النور أمضي رحلتي فوق الثريا. وأصون طهري بالحجاب فصار لي حصنا عصيا. كم ذا أنادي كل أولادي وإخواني إلي. ألا يا أخي يا أخي ويا بنية يا بني. هيا لنقضي في سبيل الله دنيانا سويا. فحياتنا نهج النبي وكلنا يهوى النبي. الحسن صورة أحمد فالحب أضحى أحمديا. يا ربة البيت الكريم لواؤها بالطهر مرفوع عظيم الموكب. البيت مملكة الفتاة وحصنها تحميها من لص العفاف الأجنبي. لا تخدعنك لفظة معسولة مزجت معانيها بسم العقرب. يا ربة البيت الكريم لبابه قفل من التقوى وميراث النبي. يا أخت فاطمة وبنت خديجة ووريثة الخلق الكريم الطيب. إن العفاف هو السماء فحلقي وبطيب أخلاق الكرام تطيبي. قولي لتجار الهوى لن تربحوا إلا إذا نطقت حجارة أثرب. أنا ربة البيت الكريم ولن أقوى إلا على شرف عزيز المطلب. فهذه أختنا في الله قد حفظت كتاب ربي تعلت يا ابنة القمم. قولي لها يا رعاك الله إن أبي أكاد من حزنه يبكي الدموع دما. لما يرى للفتاة اليوم من سفه وغفلة أشعلت في قلبه الحمم. قد غرها داعج العينين فانفلتت بنعمة الله تأخذ الحل والحرم. الله أكبر تعظيما أرددها لله درك أحييت بنا الهمم. يا بنت عائشة يا أختا لفاطمة ذكرتنا عصر عز غاب وانصرما. لله درك في عصر تعج به مفاتن تأسر الألباب والحلم. يا من حملت كتاب الله في زمن تغزو الأغاني به الأشراف والخدم. إليك مني كليمات أسطرها ورب حامل فهم للذي فهم. فداومي حفظك للآن يا أختي ولا تعودي وسيري دائما قدما. ولتعملي بكتاب الله راجية في جنة الخلد منه الأجر والنعم.